شلونكم؟ ما شاء الله. جايب لكم حلقة جديدة، وهاي حلقة من يا احلى شابات ويا احلى شابين ويا احلى كل من يتابعني. فاليوم شباب، اليوم جايب لكم لعبه Clash Royale، وهي هاي Clash Royale، Clash Royale. فشباب، اليوم بعد ما صار لي مو هواية وامتحانات واشياء، فاليوم سويت فد شي صغير وعدلت الخطة ونزلت الساحرة بعد ما طلبوها من عندي العقاب. فالشي راح نحط الثلج، نحط فد شي استراتيجية جديدة، نحط الثلج، ثلج ورق قوي بدال الساحر. فشباب، هاي راح تكون الاستراتيجية مالتنا. طبعا بعد فتحت هاي وشيت بيت 6 ونزل، نفتح هذا، ما عندي حرام. فشباب، ما يطلع عليكم، نروح. ما شو الاستراتيجية مالتي زينة. Shit shit shit. زين، هذا الساحة مالته 6. شو ننزل له؟ أول شي ننزل له، oh shit، يا بشرفي. يلا حلوة، نزلت له حشد المنيوم، هو نزل لي هذا، حطيت له ثلج. هسه نحط له هذا. اما هذا ما احس راح يقاوم، عرفت؟ لا والله زين، يعني قاوم. حلو، نزلت له عنده اوه حلو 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 حلو. القلب قام، ما ادري ايش بيه. باعوا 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 باعوا. بس اتصور shit. فالشباب، نسيت ان اقول لكم ما عندي حظ، ما عندي حظ شنو. فشباب، نسيت ان اقول لكم ان شاء الله راح تبدا العرضة الجديدة، وهاي العرضة الجديدة يا شابات ويا شابين، اكو ناس يزعلون، فراح تكون العام 2017 والسنة الجديدة ان شاء الله. فما يطول عليكم وخلينا نركز على اللعب، اهم شي اللعب. يلا يلا، حطيت له ال Hog هذا اللي فتحته. العب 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 العب. الوضع صار خطير والله، قمت حتى ما احكي. okay، فهسه حنزل له هذا. باع، حلو حلو. لا، اني بالبداية حبيت اني انزل لي هذا، تنتهي المعركة ونتعادل. تعادل، نتعادل. لا لا، انا هسه الصدمة. ابد انسى الصدمة. في اليوم انا راح اصدمه ان شاء الله، خليه يبكي، خليه يبكي. روح. الله. فشباب، اخذنا صندوق الاخ، وان شاء الله راح تكون الفتح الباكجات راح يكون اقصر. فشباب، اني ها هي بعد ما اقدر ان اسوي شي. وشباب، انا يقولوا لي. هو الصدق هاي استراتيجية قوية سويتها اني، الفتها او ما الفتها، يعني كما ما تتخيلون. واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة، خمسة، خمسة اسطورة، ستة واثنين من هذا، يعني خمسة اسطورة. يعني اذا احط فشي اسطورة لا غير يصير مالتي خرافي خرافي خرافي. فشباب، اني مالتي تشكيلية خرافية، مع العلم هذا ترى شباب اني مو هاي احسه قوي، يعني مو هاي نستفاد من عنده. اما الباكجات ساحر زين، ال hog زين، تسلا زين، هذا زين، المراية زينة، المراية بالله. فشباب، اني هسه راح نلعب لعبة ثانية، او يعني نلعب ثاني شي. فاكو برنامج نزل جديد اسمه هي كلاش، خصصت الكلاش، بعدين اقول لكم عليه بالنهاية. فهسه اوه، ذبلي هذا والله سريع، ذبلي مرت اللخ، مراية عنده. خليه يروح. حلو بيك، لا حلو حلو، لا درجة بصراحة جدا جدا عجبتني مالتك. هسه اوشت اوشت اوشت. شفتوا شباب؟ يعني اللعبة بيها شوية لازم تتركز، لازم تسوي باعو. قلت لكم لازم تتركز، قلت لكم، دا اقول لكم لازم تتركز، وانا سويت ما شاء الله، ما قصرت على التركيز من عندي، ما قصرت. تافل، لا لا، يلا يلا، فلشة فلشة فلشة، لا تفلشة فلشة وغصب. قلت اقول لك فلشة وغصب عليك، بتو عليك يا تنين، تنينة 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 تنينة. والله ثلج، عجبني الثلج. ضربة ضربة، نضحك شوية، ما الناس الضحكة. لا بشرفي، عنده مراية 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 من مراية. عنده بربرية بأمو اشترية. هسه نزلت له هذا. oh shit، لازم في ضخم ننزله حتى يضعف. فهسه ايش راح اسوي؟ راح انزل الساحرة، هسه راح ابدي بيه وانزل التنين ونزل له هذا. اوه، نزل ال hog. احذر من راح ينزله هسه، لازم احذر. حلو، لا فلشته. الله، بالدقائق الأخيرة يا شباب أنا ظليت ايش أسوي. حلو يا شباب، فهذا الفيديو سخيف، أنا تقول سخيف؟ لا لا، شقة وياكم، انا اسوي فيديو سخيف، انتو اللي عيونكم حلو، يعني انتو موجودين، فهذا الفيديو حيكون حلو حماس ان شاء الله. فشباب، ارجوكم انطيني like، اذا عندكم شغلة بال like فشي مادية انا اتحمل مسؤوليته، بس like عيوني like. فشباب، اكو برنامج نزل جديد مال تواصل اسمه كلاش، يعني عندي وثلاثة يعني مو ثلاثة، ثلاثة اللي يحجون وياي من المشتركين. فإن شاء الله شباب، هذا الفيديو سويت نصه، كل نصهم أسطورة، نصهم أسطورة. فبس هذول الاثنين في الشهر راح ننزل فشي، وراح ننزل إن شاء الله الأسطوريين الباقيين. وش نسوي؟ أسطورة، هذا أسطوري، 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 هذا لا أسطوري، اثنيناتهم أسطوري، أسطوري. لا، اسطوري عمي والله. خلينا نشوف هذا. اوقفوا شباب، لا، مو اسطوري، مو اسطوري. ما عندي واحد اسطوري، فانا عندي اقول اسطورية يعني من جماعة هاي. هاي شنو؟ عادي عادي، هذا ممتاز، حلو. فشباب، مثل ما تشوفون راح تكون نهاية الحلقة بدون مونتاج. غيرت، راح اغير المونتاج. فسووا لا تنسون ال like والاشتراك. مع السلامة، bye bye.